فيديو عن اندلاع حريق كبير في مرفأ بيروت. لا. يا عذرا، يا عذرا البناية، يا عذرا، انفجار، انفجار نووي.